السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ديمونستراسيون باغ لابسورد أو البرهان بالخلف هو واحد من أهم البراهين اللي غادي نبقاو نستعملوهم في هذه السنة هذه ومستقبلا حتى المستويات العليا. لذلك خاصنا نعرفوا شنو هو هذا الديمونستراسيون باغ لابسورد، كيفاش نستعملوه وفين يمكن لينا نستعملوه. اذا كما العاده واحد لايك، كومونتير وبارطاج ولا كنتي اول مره تشوف هاد لاشين هادي ما تبخلش علينا بواحد لابوني وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. اذا نبداو على بركه الله. دونك ديمونستراسيون بار لابسورد حنا غادي نشرحوا بواحد الفكره مبسطه حيت حنا تنستعملوه بزاف في الحياه اليوميه، ولكن ما تنعيقوش باننا تنستعملوا هاد الديمونستراسيون. دونك غادي نفترضوا كاين عندنا جوج ديال الاشخاص، عمر وسعد. دونك عمر عنده فكره صحيحه، ولكن سعد عنده فكره خاطئه، وهذه الفكره اللي خاطئه اللي عند سعد هي عكس الفكره اللي كاينه عند عمر. مفهوم؟ دونك عمر عنده فكره صحيحه وسعد عنده عكس الفكره ديال عمر. دابا عمر خاصو يبرهن او خاصو يبين ان الفكره ديالو صحيحه. هنا ما غاديش ينطلق من الفكره ديالو، وانما غادي ينطلق من عكس الفكره ديالو اللي هي الفكره ديال سعد. وغادي يقول له غادي نفترضوا ان فكرتك صحيحه، نفترضوا يا سيدي مولاي ان الفكره ديالك صحيحه، غنديوك على حد عقلك ونفترضوا ان الفكره صحيحه. مزيان، اش غادي يدير منين غادي يفترض ان الفكره صحيحه وهي الفكره طبعا راه ماشي صحيحه، غلطه؟ اش غادي يوقع ليه؟ غادي يبقى يخدم تيقول له ها كيفاش تجيب الهضره، زيد هنا بيان سور غادي باشياء منطقيه. في اخر المطاف غادي تلقى ان شي حاجه غلطه، ما يمكنش طارت معزه مثلا ولا شي حاجه اكسترا، ما عرفتش. المهم شي حاجه ما تدخلش الدماغ، شي حاجه ماشي لوجيك. دونك هنا غادي تولي الفكره ديال سعد خاطئه، غادي تبان ان الفكره ديال سعد خاطئه. وبما ان الفكره ديال سعد عكس الفكره ديال عمر، اذا راه الفكره ديال عمر صحيحه. هذه هي اللي تنستعملوها بزاف وسيرتو في الحوارات ديالنا اليوميه. مزيان، اذا اشنو استفدنا ان من اجل ان نبرهن ان بي صحيحه، يعني واحد العباره فكره. دونك حنا هاد الفكره خدينا حنا بي، خدينا في هذه الحاله هي فكره. اذا من اجل ان نبرهن ان بي صحيحه نفترض ان بي بار هي اللي صحيحه، نفترض ان البي بار هي اللي صحيحه، يعني سنفترض ان العكس الفكره هو اللي صحيح، ثم نعتمد على المنطق الرياضياتي حتى نصل الى تناقض. مزيان، هنا تناقض غادي نقسموه على جوج انواع. في التناقض عندنا تناقض مع المعطيات وتناقض مع المنطق الرياضياتي. ملي تنقصد انا التناقض مع المعطيات، يعني في الاول مثلا كان قال لك اودي راه ان ابارتي، يعني مثلا اكس يخالف صفر، في الاخر لقيت ان اكس يساوي صفر مثلا. هذا تناقض مع المعطيات. تناقض مع المنطق الرياضياتي تلقى مثلا 1 زائد 1 يساوي 7، او اكس اس 2 اصغر قطعا من صفر، او مثلا جوج ناقص 3 مثلا اللي تتساوي واحد تكون تلقاها تتساوي 18 اكسترا. المهم شي حاجه ماشي لوجيك، شي حاجه خارجه المنطق الرياضياتي، ما يمكنش عندنا في الرياضيات. اذا هذا هو الاساس ديال البرهان بالخلف. دابا حنا فهمنا الفكره ديالو كيفاش دايره، راني نشوفوا التمارين. مزيان، donc عندك montrer que quel que soit n appartient à n étoile, n au carré plus 6n plus 3, donc la racine ديال هادشي كاملو n'appartient à pas n. اذا الفكره شنو هي فين ما تكون عندك n'appartient pas، donc n'appartient pas او لا différente، يعني لا ينتمي او لا يخالف. هنا في هذه الحاله هذه من الاحسن تستعمل ديمونستراسيون بار لابسور، سيرتو الا كانوا طالبينها منكم. دونك من الاحسن تستعمل ديمونستراسيون بار لابسور. دونك هنا غادي نشوفوا دابا كيفاش غادي نستعملوه، غادي نطبقوا على هذا المثال ديالنا. دونك كما شفنا في الاول، افترض عمر ان الفكره كيفاش دايره صحيحه. دونك اش غادي ندير هنا؟ supposons que، يعني العكس ديالها supposons que. دونك غادي نفترضوا العكس ديال هذه supposons que il existe un n appartient à n étoile tel que la racine, donc on a n au carré plus 6n plus 3 ماذا d est égal à appartient à n، appartient à n. إذا افترضتها أن تنتمي ل n، إذا ملي افترضتها تنتمي ل n خاصني نبقى غادي بالمنطق الرياضياتي. إذا نمشي بالمنطق الرياضياتي غادي نقول هنا supposons que. إذا هنا اش غادي نديرو؟ غادي نبداو n au carré plus 6n plus 3. تلاحظ أنها بداية ديال متطابقة هامة، دونك هنا اللي عندك بداية تاع متطابقة هامة.
هي بداية ديال المتطابقة هامة. إذا تولي ان أو كاري بلس 2 فوا 3 n شحال مزيان بلس 9 ولا بلس 3 على بيسونس 2 غتكون أحسن، ولا 3 أو كاري بلس 3 أو كاري بلس 3 موان 3 أو كاري. مزيان هنا غادي نشرحو مزيان جدنا. دونك بما أنها بداية متطابقة هامة دونك غتولي عندك ان أو كاري بلس دوزيام بلس بلس خصني نكمل هذه المتطابقة هامة كملتها. وبما أنني زدت هذا العدد ديال ان زدت 3 أو كاري دونك خصني نقصها باش نتسمى ما درت والو ويولي عندي وتبقى عندي تساوي. مزيان نكملو. إذا تولي عندي ان زائد 3 أس 2 زائد ولا تولي عندي ناقص. هنا إلا حسبت هذه 3 ناقص 9 3 ناقص 9 تولي عندك هي ناقص 6. مزيان. إذا هنا بالمنطق الرياضي هنا دابا نخدموا المنطق الرياضياتي. دونك عندك هذه القيمة هذه عندك القيمة الأولى غادي نستعمل الليزر. عندك هذه القيمة هذه مالها تتساوي لي هذه نقص منها 6. إذا شكون اللي غادي يكون كبير؟ بيان سور غتكون ان زائد 3 أو كاري هي اللي كبر من شحال؟ كبر من هذه. علاش؟ حيت انا نقص منها 6 باش يلاه وصلت ان او كاري بلس 6 ان بلس 3. دونك غتولي عندك هنا رجعوا غتولي عندنا هنا العلاقه الاولى ولا الاستنتاج الاول اللي غادي نستنتجو ان دونك هنا n au carré plus 6n plus 3 inférieur strictement à n plus 3 au carré. مزيان. هنا اش غادي يعطينا بيان سور الا درنا ليه الجذر. علاش عندنا الحق نديرو الجذر؟ حيت كلشي ابارتينا ان. دونك غتولي عندك هنا لا راسين دو n au carré plus 6n plus 3 inférieur strictement à n plus 3 حيت دخلنا الغاسين عليهم بجوج. دونك هذه غتولي عندي هي اول غومارك كاينه عندي ونأطرها. وهذه غادي نعطيها مثلا 1. مزيان. غادي نمشي دابا عاوتاني نفس الفكره اللي غادي نعتمد عليها عاوتاني هنا. دونك هنا نمشي عاوتاني نفس الفكره n au carré plus 6n plus 3 est égal. هنا ما غاديش نديرو متطابقه هامه يعني اللي فيها 3 المتطابقه يعني n زائد 3 ولكن غادي نحاولوا نقصوا 1 درجه. دونك غتولي عندك هنا n أس 2 زائد 4 n زائد 4. إذا هذه البداية المتطابقة هامة زائد شحال؟ زائد 3 اللي كانت عندي زائد 2 n ناقص 4. مزيان. حنا غادي نشرحو مزيان كيفاش درنا ليها. دونك هنا عندك 6n تولي عندك هي 4n زائد 2n وبالنسبة ل3 بقات بلاصتها ها هي. وبما أنني زدت هنا 4 إذا خصني ندير ناقص 4. دونك علاش درت 4n بالضبط ما درتش مثلا شي 2n ولا شي حاجه؟ علاش؟ حيت المتطابقه الهامه اللي غتخرج لي هنا فيها n او كاري زائد 2 والاولى كانت فيها n او كاري زائد 3. هذه خص يكون فيها ناقص الدرجه. دونك غتولي n ولا ناقص 1 تولي n او n زائد 2 تو على بويسونس 2. دونك غتولي عندك هنا تساوي n زائد 2 الكل أس 2 زائد 2n ناقص 1. ملي جبت ناقص 1 هي 3 ناقص 4. مزيان. إذا هنا ركز معايا غنستعمل عاوتاني الليزر باش نفهمو مزيان. هنا عندك هذا العدد هذا تساوي هذا زائد هذا، بمعنى أنك كان عندك هذا وزدتي ليه زدتي هذه الشيء اللي يكون عندي هنا غادي يكون عندي ان الان يعني هذا العدد هذا غادي يكون كبر قطعا من هذا. اجي شي واحد يقول لي وهنا راه ممكن هذه تكون تساوي صفر ولا باش عرفنا هذه واش موجبه ولا سالبه. راه الفكره سهله n اس 2 n عفوا 2n موان 1 هذا n هذا راه عندك يخالف صفر يعني اكبر قطعا من صفر. يقدر شي يكون 1 2 3 الا كان 1 تكون 2 ناقص 1. اذا دائما هذه النتيجه هذه موجبه. مزيان نكملوا. هنا غتولي عندك هنا الوغ غيكون عندك هنا
n هنا n او كاري زائد 6 n زائد 3. كيفاش تكون عندي؟ تكون عندي اكبر قطعا من شحال؟ من n زائد 2 او كاري، بمعنى انني الا درت الجذر تولي n اس 2 اصغر من شحال؟ من n او كاري زائد 6 n زائد 3 وندير ليها الجذر. مزيان. هنا غادي نجيو هذه وغادي نسميو هذه مثلا 2. هذه النتيجه اللي وصلنا ليها 2. ماشي. هنا غادي نجي مثلا نقدر نكتب مثلا دابخي 1 et 2 ولا نكتب مثلا دابخي 1 et 2 on déduire que la racine, donc on a dit la racine, donc on a n au carré plus 6n plus 3. هنا عندك هنا n زائد 2 و n زائد 3. دابا ركز معايا هنا، هذا تناقض مع منطق الرياضي، هذا تناقض رياضياتي مع المنطق الرياضياتي. دونك هذا عندك واحد العدد، هنا خصك تنتبه لي، عندك واحد العدد محصور ما بين n زائد، يعني كبر من n زائد 2 وصغر من n زائد 3، هو عدد صحيح طبيعي. هل هو ممكن؟ لا يمكن. دونك هنا اش غادي نجيو؟ ابسورد، تناقض، absurde, تناقض، او لا غادي نكتبو contradiction. et ensuite alors le do، donc غادي نكتبو do quel que soit n appartient à n étoile, n au carré plus 6n plus 3 donc n'appartient pas à n. donc هنا شفنا الفكره ديالها كيفاش درنا الديمونستراسيون ديالها با لابسيون. دونك غادي تشوفوا هنا عندك تناقض رياضياتي مع المنطق الرياضياتي، حيت المنطق الرياضياتي تيقول لك راه ما يمكنش يكون عدد صحيح طبيعي ما بين n زائد 2 و n زائد 3، ما يمكنش. مزيان. غادي ندوزو دابا. اذا بين انه مهما يكون n تنتمي ل n 4n ناقص 1 مقسوم على n زائد 1 تخالف 2. إذا هنا باش نبينوها نديرو نفس الفكرة اللي درنا بالنسبة السؤال اللي سبق. دونك نديرو أول حاجة بالافتراض، نفترض أن supposons que. إذا أول حاجة غادي نديرو supposons que. مزيان. شنو غادي نفترضو؟ نفترضو النفي ديال العبارة، ونفي العبارة ديالنا هو il existe. دونك هنا يوجد واحد العدد n تنتمي ل، تنفترض أنه يوجد، بحيث 4n ناقص 1 قسمة n زائد 1 تساوي 2. مزيان. دونك أنا دابا درت افتراض، أشنو خصني نبقى خدام باش نبين أن هذا الافتراض هذا خطأ. إذا تولي عندي إذا بلابليكاسيون، إذا 4n ناقص 1 تساوي 2 عامل n زائد 1. دونك هنا هذه راه باينة. دونك نكملو، تولي عندي 4n ناقص 1 تساوي 2n زائد 2، بمعنى تولي عندي 4n ناقص 2n تساوي 2 زائد 1. دونك هنا ما تنديرو والو، تنحلو معادلة. إذا تولي عندي n تساوي، يعني 2n تساوي 3، تعطيك n يساوي 3 على 2. 3 على 2 أبسورد. علاش ولا كونتراديكسيون؟ يعني تناقض. هذا تناقض معاش؟ هذا ماشي تناقض مع المنطق الرياضياتي، لا، هذا تناقض مع المعطيات. absurde car n appartient à n. تناقض مع المعطيات، ما يمكنش. لقيت أن واحد n تساوي 3 على 2، واش كاين عدد شي عدد صحيح طبيعي تساوي 3 على 2؟ لا، ما يمكنش. اذا 3 على 2، هاد 3 على 2 دونك n appartient à 3 sur 2 ولا 3 sur 2 n'appartient pas à n. دونك هذا تناقض مع المعطيات. دو ولا اذا دو quel que soit دونك تنعاود نكتب هذيك البروبوزيسيون كيما عطاوني. دونك quel que soit n appartient à n
4n moins 1 sur n plus 1 déférent à 2. Et voilà, تنكونوا سالينا démonstration par l'absurde وتنذكروا بها دائما. الديمونستراسيون par l'absurde دائما تنديروا تنسوبوزيو العكس ديال الفكره وتنطلقوا هذاك الشيء الافتراض اللي افترضنا خاطئ، وبالتالي تيكون الصحيح هو الفكره وليس عكسها. دونك نتمنى تكونوا استفدتوا في هذا الفيديو. كما العاده خلي لنا واحد لايك واحد كومونتير يكون زوين الا كانت عندك شي ملاحظه ولا شي حاجه. ولا كنتي اول مره تشوف هذا لا فيديو ولا تشوف هذا لاشين، ما تنساش تشترك في القناه وفعل الجرس باش يوصلك كل جديد. اذا خليكم في امان الله والى فيديو اخر.